بيكي أسطورة فريق البارسا وإسبانيا، مؤسس لعبة الكينغز ليغ، وضحكوا إلياس المالكي بالدارجة، فما بالك بك أنت؟ واش الدراري هانيين؟ صحتكم مزيانه الدراري؟ نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. الدراري مرحبا بكم في فيديو جديد. الدراري عاوتاني بغينا نطلعوا ال rythme، نبقاو كل نهار فيديو الدراري، ولا على الاقل نهار نهار لا. بلا ما نطول عليكم، الرجولة réaction عاوتاني في مواقع التواصل الاجتماعي كالعاده. بلا ما نبقى ندير لكم هاد المقدمات الخاويين الدراري، قبل ما نبداو هبط دير شي abonné الا مازال ما دايرهاش، شي like، شي commentaire، ويلا نبداو الفيديو الدراري. وعاطيهم المغاربة حتى حاجة ما كتجي معاهم. فوتوكوبي ديال la carte وكلشي، يعني كنتمناو ليه الغرق. الله يقنبلنا حنا يلا كنوجدوا السلوم واحلين مع الزيت العود ومع الزيت الرومية، زادوا لينا واحلين مع داكشي وهو بغى يفرق. بالرجوله الدراري، هاد ال plan هذا ديال الارهاب شفتو كثر مؤخرا صاحبي. بالرجوله ما عرفت البارح عاوتاني، ما عرفت البارح والله ما عقلت بالضبط. المهم راه عليه داير الفيديو هذا داير ضجه. تخيل معايا في نفس اللحظة قال لك فكوا خليه ارهابية في سباته، في العيون، في ازمور، وفي شي بلاصة اخرى عاوتاني. يعني شابكه ديال بصح الدراري، ردوا البال. واحد ال plan اخر الدراري كنرد ليه البال عاوتاني وكنلاحظوا بزاف، كيخرجوا شي اساتذة ديال الفهمات في مواقع التواصل الاجتماعي في فيديوهات كيقول لك مسرحية، تمثيل، كذا، فهمتوا؟ هاد النوع هذا كيتسنى تا شي نهار تخرج شي تفرقيعه ديال بصح، شنو غيوليو يقولوا؟ الامن ما كاينش، فينا هو المخزن هادي. واش فهمتوني الدراري ولا لا؟ بنادم يكون شوية logique، فهمتيني؟ بصراحة تحية للامن، دايرين خدمة زوينة الله يسهل عليهم، وبسببهم حنايا في امان. الرجولة الدراري. وهذاك النوع اللي كيقول لك حقه مسرحية حقه هادي، شي نهار غتشوف شي تفرقيعه اللي ما كايناش، وعندك تخرج نفسها عاوتاني في فيديو تقول ما كاينش الامن. الرجولة الدراري، وتحياتي للمخزن والامن ديالنا. مول المونتاج صراحة، ولكن بالرجوله الدراري غوارديولا مشات عليه من الاخر، خصو يعاود يراجع الاوراق ديالو. I don't do that because if I go out dressed a certain way, I know I'm looking for some kind of attention that I'm not looking for. I'm committed to him and only him. I don't do that. I respect my سمعوا بنات بلادي، هادي كاوريه ما عندها حتى شي علاقة بالاسلام. شنو كتقول انت ملي كتزوجي وكيقول لك راجلك لبسي المستور، كتقولي باغي يحكمني، باغي يديرني تحت الصباط، انا مرا مستقلة، independent woman. الله يهديكم، الله يهديكم، ما تدصرش عليه العجينة. اش كيدير هذا؟ وغتصدق ليه زعما؟ بصح والله ما مدصر عليه بالرب. طاقي اللي في داركم كيصايب الشباكيه قول لي تعلم، ولا صيفط لي هذا الفيديو هذا قول لي تعلم. ثم تنهد وقال زوجي بيا كلشي على حسابك من بعد نرد لك. بالرجل راه كاين بحال هذا النوع. دار الغيري شغلت فكري وعيني ما بتنام. لا تسألني هي على الخوينز. هذا باقي صغير، شوش دار ملي غيكبر كي غيولي. عندكم الاولاد؟ يا ويلي على الولاد منين؟ كنعس مع الستة، فين ندير الولاد؟ انا نديرهم بالبلوتوث. ما عندنا بولاد. قيد ما عندناش قيد. لا فين هو؟ خلت لي ما نقول. طاقي اللي كتعرفيه. بحال هاد الفيديو غيعجب الدريات. راجل تتعامل مع مرته وولادو بحقها، راجل قوش لي انا. ميسي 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 يا عمو ميسي ميسي. دراري بصح في امريكا كاين درجه الحرارة طايحة بزاف، ياك. واحد ال plan طاح ليا في بالي يا الدراري. بالنسبة للعابه نقولوا انهم مع لاعبين كيجريو وكذا، ال muscle ديالهم كيكون سخون، الذات ديالهم كاملة كتكون سخونة مع فهمتي، والجمهور اللي جالسين كيتفرجوا. واش دخلت عليك بالله عليهم سخط الله صاحبي، ناقص درجة الحرارة وبنادم جالس كيتفرج وفرحان، هو ميسي هو. عرس من الوزن الثقيل. حشومة هاد الدراري يا صاحبي. الروج ولا الدراري راه شفت هاد ال plan هذا déjà طلع ليا وتتصور ونفس الطريقة نفس ال position، وتا هاد sécurité اللي كاين هنا تا هو نفسه. واش vrai ولا trucage Photoshop الله اعلم. المهم صاحبي راه شوف، راه شوف الرجلين، ايد ديال يامال مع ديال ميسي، ديال نيمار مع ديال رافينيا، سواريز مع ليفاندوفسكي، الرجلين نفس الطريقة، ال sécurité نفس الطريقة، في نفس البلاصة. اللي مبدل هو اللافتة ديال الاشهار، هي اللي كتبان ليا انا مبدله. كنظن والله اعلم الدراري غيكونوا Photoshop وما عرفتش. O Neymar voltou pro Santos, alegria da quebrada. Tropa do Neymar, deu bom, hoje é festa na Baixada. Neymar, deu bom, hoje é festa na Baixada. Neymar, deu bom, hoje é festa. واش vrai قصدها ولا سرقت ليه؟ قصدها بصح. بالمناسبة الدراري سمعت واحد ال plan على نيمار وما عرفتش واش بصح ولا لا. شي صحيفة برازيلية خرجت وكتبات على أن نيمار مشى لسانتوس عام غير باش يرجع اللياقة البدنية ديالو باش العام الجاي الصيف، يعني في الصيف ماشي العام الجاي، يرجع للبارسا. واش vrai الدراري هاد القضية ولا هضرة خاوية؟ الطريقة ديالنا في حاجة وحدة. دابا أنا طيبت ياك، واخا ما كنطيبش طيب، المهم كنطيب، المهم هي المشاركة معناها ما خصنيش نغسل الماعن. شوف كنطيبو بيضة ما نغسلش الماعن، بيضة طيبت ما نغسلش الماعن. هذا خاصكم ديروا لنا شي حل. اصلا واخا زعما نكون مزوجة راجل يغسل الماعن. ولكن انا بنيتي علاه مالو مسكين، تمارة وخدام، يخدم عليك برا ويجي يخدم عليك لداخل، ماشي حشومة عليك، ما كنتيش كديري. الراجل يجي خاصك تبقى الدار تشعل والكوطي موجود في الطابلة وكلشي في الطابلة موجود. غيدخل سي السيد يجلس وياكل تهلاي فيه، ضرب عليك تمارة برا وداخل، غادي يعمل الشعب. ماشي اش غدير في هاد الفيديو دابا، ما نقولش لك صيفطو نسيبتك، سير جلس حداها ولا حدا الساطع عندك، جلس حداها وخدم وحيد les écouteurs خليها تسمع. اش غتولي؟ غنولي فقيه. وعلاش؟ باش نولي نمشي للزرادي. باروش طالع مربي. بلوكاني في واتساب واش نعيط ليه نسولو عليه. وانت ولا تنبلوكيك، انت ما كاينش كتصاحبي راسك، تصاحبي راسك مورو، تصاحبي مابقيتش كنبغيك انا. لا لا. بقيتش كنبغيك انا لالا. مشينا انا تصاحبت انا بكاوريه، بقيتش كنبغيها صافي الدراري. فراوه على عقلتوا الدراري، شحال هذا قلت لكم في واحد الفيديو، قلت لكم باللي دايرة بيه برومو الاغنية دي من الاخر. قضية راه فيها collaboration بيناتهم تما، راه نايضه بيع وشرا. وحنا كنتفرجوا حالين فمنا، بقينا نذبحوا. الله يسهل عليهم بالرجوله. بيكي أسطورة فريق البارسا وإسبانيا، مؤسس لعبة الكينغز ليغ، وضحكوا إلياس المالكي بالدارجة، فما بالك بك أنت؟ حيد ديك الافلام الاباحية من يدك، حيد. انت كتحيدهم، انت راك ديرهم مباشرة كتصوني ليهم انت في appel vidéo في الواتساب، انت كدير وكنت كدير افلام اباحية. السقف الدراري عرفناهم دوا علينا في التلفازه، عرفناهم بصح دوا على بيكي، مالهم دوا عليا انا. بنادم يفهم راسو، دوا على بيكي ما دوش عليا انا. قال الفقيه طلع عليه تا هو. المهم الدراري حدنا هنا، بغيناش الفيديو يجي طويل بزاف باش ما نحسوش بالملل اخوتي. بالرجوله خلي الراي ديالك في commentaire، وبالرجوله الدراري كيف ما قلت لكم ما كرهتش دير abonner، ولا وصلتيش لهنا خلي معاك شي commentaire، شي like، ما تنساش الدراري. رمضان على الابواب الدراري، بغينا نبقاو خدامين يوميا فيديوهات الدراري في رمضان. كنفكر ندير واحد السلسلة ديال القصص كيف ما كنت في ال concept الاول الدراري فاش يلاه بديت، قصص ديال الهروب من السجن، اجرام، ال braquage، اي لعيبات الدراري. من الاخر الى عجبكم هذا ال plan هذا الدراري غندير فيديو كل نهار من وراء التراويح. هذا ال concept هذا عندي في دماغي، ولكن خصني نشوف التفاعل، حيت ما يمكنش ندير فيديو يتفرجوا فيه 300 400 واحد عاوتاني، فهمتيني؟ انا كنتحطم والله. يعني الدراري اللي كنتو intéressés معايا الدراري واش بغاو تفرجوا معايا ونطلعوا التفاعل ونتعاونوا كاملين الدراري باش نطلعوا ال concept، غنبقى ندير كما قلت لكم فيديو يوميا في رمضان من وراء التراويح ديال قصص اجرام، braquage، هروب من السجن، قصص واقعية، فهمتي؟ اي لعيبة غنوليو نديروا فيديو في كل نهار، à part réaction ديالنا اللي حنا وقت ما فهمتيني، تقدر ديرو قبل الفطور تقدر من بعد. المهم هذه السلسلة بغيت نديرها يوميا بعد التراويح. خلوا لي الراي ديالكم الدراري في كومونتيرات، غنخلي لكم واحد ال sondage الدراري في انستغرام، دخلوا عندي في انستغرام حتى هو غنخلي لكم لتحت ياك. وهذا اللي كاين الدراري، تلاقاو في فيديو جديد وتهلاو.